خصك تعرفي واحد الحاجة مهمة بزاف، اوريفلام راه ماشي فقط منتوج وكتالوج وخصك تخرجي وخصك تلاقاي بناس بزاف. راه العالم تغير، علاش ما نتغيروش ونغيروا الفكرة ديالنا على اوريفلام؟ اوريفلام راه واحد المقاوله ديالك انت، هي سميت اوريفلام ولكن مقاوله ديالك كتخرجيها من شركة اوريفلام، كتستثمري فيها وقتك، كتستثمري فيها جهدك، وكتعلمي بزاف ديال الحوايج. حنا ما غاديش نعلموك كيفاش تبيعي، وما غنقولوش لك خرجوا دوري بالكتالوج، وما غاديش نسولوك واش عندك علاقات ولا ما عندكش، ولكن غادي نسولوك على حاجة وحده: واش عندك حلم بغيتي تحققيه؟ هذا هو السؤال المهم. الا كنتي من النساء اللي عندها احلام وبغات تحققهم، اجي انضمي معايا وغادي تعرفي كيفاش ممكن تخدمي في اوريفلام، كيفاش ممكن تكوني سيده اللي business، يعني سيده الاعمال، مقاوله ذاتية. هذا هو المهم. وبغيتكم تسطروا مزيان على مقاوله ذاتية. انا ما كنبحثش على النساء اللي تبيع وتشري منتوجات بقدر ما كنبحث على نساء طموحات وباغيين يوصلوا وباغيين يحققوا الاحلام ديالهم وباغا تكون عندها استقلالية الماديه، وهذه هي اهم حاجة. ما نبقاوش نتسناو في اي واحد يعطينا. جا الوقت اللي نخدموا ونبحثوا ونجتهدوا ونستثمروا وقتنا. فاوريفلام راه ما كتبغيش راس المال ولا انك تخرجي ولا تمشي هنا ولا تمشي هنا، كتبغي حاجة وحده، انك انت تكوني باغا توصلي وعندك حلم باغا تحققيه وتجتهدي وتعلمي. حنا كنديروا حصص تدريبية مجانيه، التحقي معنا وغادي تفهمي كيفاش كنخدموا.